السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. تعطلت عليكم بزاف، ولكن كنحاول دائما نصور لكم شي حاجة اللي top، شي حاجة اللي زوينة. المهم اليوم مشينا لسيدي بوزيد، غنصور لكم الشقق للكراء الصيفية بطبيعة الحال، اليوميه. الناس اللي كيبغيو يمشيو يدوزوا واحد اليومين او لا اسبوع في بلايص زوينين قرابين للبحر، بيسينات، ديكورات، المناظر. المهم بقاو معنا. هذه اقامه كاينه في سيدي بوزيد كما كتشوفوا. صورت لكم برا هو الاول، عاد غندوز لكم للشقه. شوفوا كيفاش دايرة من الداخل، شي حاجة اللي واعرة. كاينين الكبار وكاينين الصغار على حساب جيبك. الاسعار كتختلف طبيعة الحال، كاينه اللي مفينيه مزيان، كاينه اللي شويه، كاينه اللي متوسطه. مهم انت وجهدك على حساب داكشي شنو بغيتي. المهم حنا غاديين، كاينين فيهم جوج ديال الطبقات، كاينه السفليه، عفوا كاينه طبقه واحدة، كاينه السفليه وكاينه ال premier étage. السفليه بابها بوحده، وال premier étage راه كطلعوا من الدروج. المهم حنا غادي نوريكم فين كيدوزوا الدراري النهار. لا بغيتوش تخرجوا على برا ممكن تبقاو النهار كامل هنا، راه ما كاينش ملل، شي حاجة اللي زوينة. انا راه صورت لكم من قدام l'appartement ال piscine، ما قطعت حتى شي حاجة. هذا هو ال piscine، كاين ديال الكبار كاين ديال الصغار. كاينه الجرده الاخرى بلاصة الالعاب. قولوا لي الاراء ديالكم كي جاتكم هاد ال résidence. نتوما كتعرفوا اصلا سيدي بوزيد كي داير، جديدة كي دايرة، نقية نقية نقية. ما كنت شحال ما جيت ليها، ولكن ملي جيت هاد المرة تصدمت فيها صراحة، فواحد النقاء واعر. صورت لكم هنا على براك باش تشوفوا كيفاش داير. دابا غنمشي لكم l'appartement، غنرجع للبلاصه فين كنت. سمحوا لي راه نسيت وصورتها طويلة. المهم هادي l'appartement فيها جوج صالونات، صالون en face مع صالون كبيرة. فيها جوج ديال الحمامات، هذا الحمام الاول، هذه ال chambre وفيها جوج ديال ال chambres. هذه ال chambre الاولى بالبلاكارات، وهذه ال chambre الثانية. وهذا الدوش الثاني، مجهزة بكل شيء، فيها كل شيء، فيها ال chauffe-eau، فيها la machine à laver، فيها كل شيء. هذه la cuisine équipée، وفيها واحد la cour غزال غزال غزال، واخا ما مقادش مزيان ولكن زوين، باقي مولاه هي اللي كيصلح فيه كيقاد فيه. ومن بعد وريتكم البحر اللي قريب ليها، كتخرج من الدار كتلقى en face معاك البحر. هنا خرجنا بالليل. المهم الكرا كيبدا من 600 درهم. هذيك l'appartement تكرات ب 1000 درهم الليلة. كنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم. هنا راه خرجنا جلسنا لنا في الليل فواحد البلايصه غزاله. كنتمنى هذا الفيديو اللي عجبكم تبارطاجيو مع الاصدقاء، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات جداد باذن الله.